بخصوص وحدة الجيولوجيا يجب تذكيركم بالخاصيات الأربعة التي تمكننا من مقارنة جبال التمر وجبال الطفر ثم جبال الاصطدام. هذه الخاصيات اللي هي عبارة عن استنتاجات حددناها في الخاصيات التكتونية، الخاصيات الجيوفيزيائية، ثم الخاصيات الصغرية، وأخيرا الخاصيات التحويلية. اليوم إن شاء الله سننطلق في عملية المراجعة من بداية إن شاء الله الموسم، وعندنا أول درس كمراجعة عندنا وهو الطاقة. كنعرفوا بأن الخلية من أجل أن تؤدي وظائفها البيولوجية فهي تحتاج دائما إلى تجديد هذه الطاقة، وهذه الطاقة تستمدها من ثلاث مسالك. عندنا المسلك الأول اللي كيكون عندنا مسلك سريع، يعني كيكون هنا ما يسمى بالفوسفوكرياتين، وهي مادة نجدها في العضلات، ثم تضاف لها لا دي بي، ثم مباشرة كنحصلوا بسرعة على لا تي بي زائد الكرياتين. هذه مسلك سريع جدا. ثم عندنا الطريقة الثانية وهي طريقة متوسطة السرعة، حيث أن الجليكوجين اللي هو مركب مخزون على مستوى الكبد وعلى مستوى العضلة يتعرض إلى الانحلال ويعطينا ما نسميه بالجليكوز. هذا الجليكوز يتفكك انحلال جزئي لهذا الجليكوز كيعطينا حمض البيروفيك. هذا المسلك هذا كنعرفوه بأنه مسلك لا هوائي يتم في غياب الأكسجين، وكينقسم إلى مسلكين. مسلك عندنا تخمر كحولي، يعني كيعطينا ما نسميه بالإيثانول زائد لا تي بي، ثم المسلك الآخر كيعطينا تخمر لبني، كيعطينا ما نسميه بالحمض اللبني زائد لا تي بي. وهذا التخمر هذا هو استقلال لا هوائي كيتم في ظروف اللي كيكون فيها الأكسجين غائب، وبالتالي كيكون عندنا تفكيك جزيئي ديال الجليكوز. تفكيك ماشي كلي وانما جزيئي، وهو متوسط السرعه، والغايه منه هو تجديد الخليه من الطاقه الاتيبيه، يعطينا جزيئتين من الاتيب. ثم المسلك الثالث وهو المسلك البطيء جدا، سنرى لماذا هو بطيء، وهو الجليكوز الذي يتعرض الى التفكيك، يعني التجزيء، ويعطينا كذلك في كيعطينا حمض البيروفيك، جوج جزيئات ديال حمض البيروفيك. اذا هذا الحمض البيروفيك كيخضع الى التحول، ثم كيعطينا 6 CO2 ثم الماء ثم لا تي بي. اذا هذا المسلك البطيء ثم هذا المسلك اللي هو متوسط السرعه يحدثان على مستوى الجبل الشفافه، سكون ابيرون فرونسي لي لو بلازم، كيحدث على مستوى الجبله الشفافه. ثم بالنسبه لهذا الجليكوز اللي تعرض الى انحلال وعطاني جزيئتين من حمض البيروفيك، ما كينحصرش فقط هنا على مستوى الجبله الشفافه، بل سيدخل الى ماذا؟ الى الماتريس. كنعرفوا بالنسبه للماتريس، وكنعرفوا بالنسبه للعضيات الصغيره اللي كنسميوها ميتوكوندريات ونجدها بالخلايا بكثره، فهي تتالف من غشاء خارجي للميتوكوندري ثم غشاء داخلي للميتوكوندري. واذا استحضرتم البنيه فان نجد فيها اعراف سكون ابيل لي كريت، ثم نجد الماتريس سكون ابيل لا ماتريس. اذا هذه عضيه، هذه بنيه كتدخل في اطار التنفس، يعني هذا المسلك ديال الاستقلال ديال الجليكوز كيكون في حضور الاكسجين. اذا هذا حمض البيروفيك هذا يدخل الى الماتريس، ثم سيفقد الهيدروجينات ثم الكربونات، ويتحول الى ما نسميه بالاسيتيل كوانزيم ا، لا اسيتيل كوانزيم ا. اذا هذه الماتريس هذه فهي تؤدي وظائفها بحضور الاكسجين، وهي غنيه بما نسميه بانزيمات. هذه الانزيمات التي نجدها بالماتريس شنو هو الدور ديالها؟ الدور ديالها عندها وظيفتان اساسيتان. الوظيفه الاولى هو ازاله الهيدروجين والكربون من الحمض البيروفيك وتحويله كما قلنا الى لاسيتيل كوانزيم. ثم الدور الثاني هو اعاده اختزال واحد الجزيئات كنسميوها ناقلات الالكترونات ثم ناقلات البروتونات، وهذه الجزيئات هي اف ار دي اش بلس
في التحول على مستوى الجبل الشفافه كانت عرفت الاكسده الى اف ا دي، ثم ان ا دي اش بلس تحولات على مستوى الجبل الشفافه اذا الى ان ا دي بلس. ثم هاد الانزيمات قلنا تقوم بماذا؟ بإعادة اختزال. علاش تقوم بإعادة الاختزال؟ لأن فاش كتم إعادة الاختزال ديال هاد الجزيئتين هاد الناقلتين كيتصلوا على مستوى الغشاء الداخلي من أجل ماذا؟ من أجل إعادة الأكسدة. هما الدور ديالهم إما كيتختزلوا وإما كيتأكسدوا. إذا على مستوى الغشاء الداخلي ديال الميتوكوندري كيتم هنا أكسدة هاد الجزيئات هذا من الحالة مختزلة إلى الحالة مؤكسدة. علاش؟ من أجل ماذا؟ من أجل تحرير الإلكترونات ثم البروتونات. هذا ما نسميه ب السلسلة التنفسية، ce qu'on appelle en français la chaîne respiratoire. Qu'est-ce que ça veut dire la chaîne respiratoire؟ السلسلة التنفسية